اخوان، شي الماتش ديال السعودية وعمان، حكم الاردني قسما بيمين الله كان دار الماتش. علاش؟ حنا هاد اللقطة ديالو باينة فيها حمراء، باينة هاد اللاعب ديال السعودية خاصو ياخذ حمراء. علاش؟ راه اي حكم غتجيبو غيوري هاد اللقطة هادي غيقول لك فيها حمراء، او حتى الفار اصاحبي، مشيتي شفتي الفار وما علقتيش ليه حمراء. هاد اللقطة كانت هذيك الماتش، كان عمان يا غيخرجوا رابحين يا غيبقاو تعادل، وتمشي تشوف الفار اول شي مع شي قسمين انت كتشوف فيها، وفي الاخر ما علقش ليه والو. تشوف معايا باينة صاحبي، هذه باينة فيها حمراء directe، حمراء مباشرة. هذه في اي دوري كطرا بحال هاد اللقطة، اي حكم كيجبد حمراء. انا فهمت حتى القانون ديالك بوحدك، كيفاش انت ما جبدتيش لي حمراء هاد خونا هذا، بانك داهل الماتش، بان مدبرين عليك السعودية، عاطينك شي immeuble ولا شي بير تما عاطينو لك، ما سيفريتيش عليها. هذه ما يمكنش ما تسيفريش عليها حمراء هذه. تشوف معايا بزاف اصاحبي، وبزاف اصاحبي تشوف.